جاي اقول لك الاهلي بيكسب الاسيوطي وبيقرب من الحفاظ على درع الدوري. تخلي تذكره ب 200 ب 300 ب 1000 ب 2000. لعبتك كانت غلط. انت بتلعب مع جمهور سافر من دوله لدوله ومن قاره لقاره ورا النادي الاهلي. جمهور قدم ارواحه فدا كيان النادي الاهلي. مش عايزين نحتفل دلوقتي، لسه عندنا ماتش المصري يوم الجمعه وعندنا ماتش سيراميكا. نفرح النهارده ومن بكره التحضير لماتش المصري. معايا شويه اخبار هقولها لكم. نبدا بمحمود متولي. لو كان الاصابه رجل لقتلته. محمود متولي عنده اصابه قويه في العضله الضمه وهيغيب عن النادي الاهلي لمده شهر. محمود متولي من اللعيبه اللي حظها سيء جدا جدا في موضوع الاصابات، وفي اتجاه قوي حاليا برحيل اللاعب بنهايه الموسم. زي ما قلت لك متولي من اللعيبه كويسه جدا، ولكن الاصابه. عايز اقول لك كمان احمد عبد القادر بينتظم في التدريبات الجماعيه للنادي الاهلي بعد ماتش المصري المقرر ليه يوم الجمعه اللي جايه. الماتش هيكون على ملعب برج العرب، بعدها على طول هينتظم احمد عبد القادر في التدريبات الجماعيه للنادي الاهلي. جاي اقول لك كمان عن السوليه. في اتفاق حصل من النادي الاهلي والسوليه على تجديد عقده لمده موسم واحد مقابل 13 مليون جنيه، بس مفيش نسبه مشاركه. عايز اقول لك كمان ان اداره الخلود السعودي طلبت من اليو ديانج السفر النهارده للسعوديه لاجراء الكشف الطبي وتوقيع العقود عشان الفريق عنده معسكر في تركيا بنهايه الاسبوع الحالي. وعبد الباقي جمال مديرا فنيا لشباب النادي الاهلي في الموسم المقبل. دي كانت مجموعه اخبار وهكون معاكم ان شاء الله لحظه بلحظه زي ما قلت لكم. وما تنساش تشترك في القناه، هكون معاكم اول باول. قبل ما اختم الفيديو عايز اقول بفوز النادي الاهلي النهارده على الاسيوطي بيراميدز حاليا كل واحد عرف وضعه الطبيعي، وان الموضوع مش بالصفقات ولا باسامي لعيبه. من اول ظهور الاسيوطي هو بيجيب اسماء كبيره بارقام اكبر، والرساله اللي كانت موجوده النهارده في مدرجات النادي الاهلي الخوف بداخلهم لن ينتهي طالما الخصم هو الاهلي. هنكون مع بعضنا نهايه الاسبوع وعلى اول الاسبوع اللي جاي، لان ان شاء الله في صفقات جديده في النادي الاهلي وهنتكلم عن الراحلين عن النادي الاهلي. في اخر الفيديو ما تنسوش الدعاء لاخواتنا ربنا ينصرهم. وبس كده، سلام.